أمريكا سلامنت أبزوان ناب إرترات أميتام بدهر أمريكا زلو استراتيجيو سلاموغوت إثيوبيا انتاي كتبل تخل أمريكا زساحتتون تايو لالحوتي إثيوبيا حدا غنيام أبزي أمريكا مس إرترات أنها زمدنا نممحياش أبتقبرو زلات سعري مجمبرتا أتزمدنا نتابلع لي إرتران بيرات وزنها تقارقة اللعل تقرارب كم زلا زقال زينا مستسمعه أبزوبانا يخون كينيو عبز عبازتن كتعن كوينو والحدر يلولهم إذا تنتانتاتن كتعاتن إذا معبال بفلاين يرترا انتاي ترقمالهم نتا أبتزوبا كتهددن عباي وسانيتن حيلو خوينا قتر أتدالن إثيوبيا انتاي ملغتلهم بعفشا نتزوباخ انتاي ربحاتات حيزو اللي يمتسي خونا بزبل كأند مسمرات مقوزة تغلاليو زمهرت ولد سماتات نزو واحد دالي والله سعيد محمد يقرب لكم نسخاتكم أبزقوا دايزل لكم حسابات لاكافلكم شير لايك لاقبركم كسام ودا تكاتاترني بخبر عدم United States Warship 115. You are entering the area of a military blockade. This blockade of Iranian ports will be enforced and applies to all vessels regardless of flag. كم تقل أمريكا تنتن تزبلوا زلو أمريكا نتتصنحن نبرنا كايدا حديقة نتير ترازلاتو جيوغرافيا وكباب زلو أقداسي استراتيجيكا ومخنيات قدام نتيبة نقدمي تسقم مهلوا ناقداس نتنيتهاجر عزوز مخان زمر كتيبلو إرترا لعلا حدا الشعزنو حاتو قماقم كيه بحر تقواتاتر كيه بحر دما نباعلو أمعرابا والشانق حاوس دسيت عرب زركب نما كلا بحري مسهنداو كيانو زرخب نواتهدراو نقداو نقعزو بحري أقداس مسمر مخانو اتا أقداس ندربيو إيران نشانق مبراق نمتسابو بحرموز أبحادقا خطو دقان كلا يمناويان حوت دما نباب إلمند بدبو بحانيقهم كحوزو مخانهم أبزفرا روح لزلو اوان واشنغتن أبكلتا زبلحو قدولوات أتيا مواتسو أبتداليلو اوان إرترا وسانيت كوينات قربالام إرترا أكمامتا زهبا ربحاتا ديختو في ويست أتات مسمر بحري أمو حاس حلافنتا هتقبر بعلة تقلت نقر يلن انتخونا أبكلت يمدات كتواسا عقم خمزلو عايز نقر مكانيك سنيتا أقرار بخرن كلنا نكايرو كمونغوين يامتكام مس بريزنت إسياس أفوركي بحتاو أخيباتا تابيلكا ركب مهنات كومون كمخفة زرب إقاراتات ملعال كوينو من محدار ترام نزل دبلوماسي بخمي حيزو خمزر يريم إذا دما كمتا أمريكا كان محجة تخطو لزنبرت أب كلمة كونتا زقدم أقرار باقريفات خمزلا بخمي كلتا أو ربحاتا زرقا قد صمدو مفتراب زبل قبراو أقرار با أديوا خمزلا نمر دايكال اتغصبتا وربح أمريكا اتلعل أقداس نزلو وتهدراو تبتصحنتن ستا بحر مرقاتيو مراخب حيل بحر أمريكا بتزازو تروز لبرا نماكلا بحر هنداو كيانو سنزرخم بسمركيه بحر حديقن انصار إيران بزكير سرحيتات نمتنبار بدوباوي كيب أفريكا تخالي لنكوكو عزام قدارن نترام كوج زبر قدايو ازي بزح وصايتا زحتت كام مخان العلي زحلفو ملغتون حدقنيايو عطوات حوتي نمنك السقاس حيل بحر أمريكا كساب كندي سقات كم زفترلون كعقت وخمز خولن زر مخان دما أمريكا يتقبلون اتزعمق طموح أمريكا جن اتنكالوت أبزوبا زنكا سقاسا زلوا تواساتي بوتن كتاتها أبزقوا يالو زلوا همت زيادة نبار ملحق سنهنسات التقيه بحر مخانيو اتا نتكالات أمريكا تشاينا فرنسا جابان إيطاليان كالوتن اتنقل قربيت هاقر جوبتي أبعلمنا زيصعاق وتهدراو معسكرات هاقرات وصات انقدالام إذا دما اتافدق كساب كندي توادادار مخانو زرقو النتيو نوح قماقن بحر يرترا مس واشنطن أبناي متحبار انتاتي دما استراتيجيو عمقة أمريكا بتزوبا بعابي خسفح زخليو ناب ودبات إرترا متاو نداقم مقراب مكتتال وي أكامامت أحيل بحر أمريكا نتحجي قوديلو زلو كاب مترب سويت ندبب كاب جبوت دما نسامين زلو بطاتات نخرخبو أدلكو بايو ببوليتيكا ومدايقن اتمرأي قرب زت حلالخو مخانو تنتنتي قرصو بمحدار ترام مس إيران أبقينا تتسميدو كاب قجت غازات تفتر ودكت كم محادر أبزق على سولو زلو مدرخ يزركب إزي اتمم محدار زلو والو قلو لاوغن داق متسمدو قلصل آخ ألم مالتا يكونن
زدما إيرترا كاب أمريكا أدمعي وتهدراون سلايون حاجزات أبترخبلو زبا باب إلمندب صتو أمو حاس وصيتا وأبركو تخذ كم تخل زبان تنتنتي قلتو أبتخبابي بمهلاو إيرترا حلفنت كتوسد بخل مدايات وصيتا ويخون ترايزي كونس بديبلوماسيا ومنقدتات وانتراخ تتصاوت كم تخلن كجبر نتصنح سطر تعرتات بقربة زفلت وغنازتهم هو زلوي زيرترا كم أكل زبوان حيلتات بولكن مسكالوت انتشاريخات قبر زلا ستا زوباق بحرن قدبون نايمرقات تعرتات بأمريكا دقفنا فلوت انزقبر زلو مخانو كل ديبلوماسيا ومنشتات يتنبولو إذا خوينو نتصتاق بحري اتبشانخ إثيوبيا زفتر زلو سقات كاب تحوت زفترو حدقاتاتنا العلي نزباو هوكت زيادة صعبين زلو مخانو زباو تنتنتي تنكو إذا كان دارقاو خل تنتناو أقالبو ممحدر أمريكا زي رغبة أمريكا جنا سحيتاتو زلا سقاتنا إثيوبيايو سبب سلطان أمريكا أديس أبا أبقما جنب بحر إرترا تاريخا حقنا على تقرب زلا طلبات قبوة تكرو زيت وهبو حدقني عكايدا مخان بمرغقات بزت تجرخ دما إثيوبيا مس إرترا نابكينا تدالو لازبر سقات كالعلس أنهميهم زي قمتاو حدقا يكونن ترخا إثيوبيا قلع ورال أبلعلي إرتران تحسات أهقراو حقتات المخان بمملكات زمت انو كوننن تقساتن أمريكا تمرحن معرابين هاقرات قنا يرخبن زلهم إذا دما قبوة تغرى زيت وهبو لعل التحوتي يمن كفترو زخول حدقا اتي إثيوبيا تصاويداتو زل علامة زيادة حدقنيا مخانو يتنقولو إذا قد إثيوبيا زيادة حدقنيا زقبرو دما إمارات إسرائيل أبتعبل على إرترا بسم أفتق بحر زفتس أمورار درو ربحاتات سريع المهلاوانيو إثيوبيا دحرنا سنة إرترا أبشحن شعاتي متيسعن سلسن بمريز تخبب الدحر مخانة زنبرا كونتاتنا أديس أبا بزعق ملكا بديبلوماسيا وأقباب فتح يرخبني لزوم قزر الأبي أحمد أوشت هاجر بزيادة هاجراو أقلال ساتات بمتكام ناب بحر مبساح قلات بوليتيكا وقدام نتقريتكم وللوم أبزي زيرو معريت زمدنا أمريكان إيرتران نبر مقبار ترقم زلو حدش قطع حيل زفترن نتزوبا السلام زهبن كون كم زخل دما اتم تنتنتي قلتلو واشنطن كاب مرح حق ناب نطف دبلوماسيا وشركنات مساس مراق تساقاقرن تتريا نقمار أديس أبا بمسرت قيريو قبل معتاو فاينانسن بزحنتاو دقفن معرابوان أمانات سقعتين يخوين الزانها منقسي إثيوبيا مستا أمريكا بقلت زمدنا تحدز اللهجر وتهدراو سقومت المجمار زغفلو بوليتيكا واقعي كونيو التصور ملغتنا يزم محاي زمدنا إثيوبيا دما ولون بقولع تقلت واقعاو وحسنة ساتايهالو إرترا حجي أقالبو تهبا حيال مشارختي تقوز جيزاتا بمهلوات راي أسيا قداسيو إذا حيل قطعت وي دترانس إفاق زفتر مكلال وي ملعال اقدا مس ملوات سلايا وحابريتا سلطانا زامسلو وتهدرا ومتحقازات تسنين تخوينو ولون لوم تستا وحاقز تتحاويسوا إذا أبزوان إثيوبيا تهوخ زلا زوبا زهوبا حيل تستا أزيو خطانا خريو كابزيوم أبزت مال تزرقها زينا بعلة تتقصى نقر كواتا زيالة زغلت الاستراتيجيا وسقوم تا أمريكا أبز مدايزة تقرأ كون كم زغل تنتنتي قمقمو إذي نبر زمدرناتات أمريكا زغطلو الصعبين إيرترا ورغ السفيرو ترايزة ترفاي كونيو أسمرا كاب ناصرنا الجميرة بب غروب كاب أهقراوي قطاباون ديبلوماسيا ونسرعة عالم الناتعات صوتي ختمت تساني حيلهم زتقصى أمريكا تنتنتي قدا أمريكا بلعلي إيرترا زقرفو سمرات يلعلو بزغرف عامتات مستارة إيرترا بكوينات تقرايز تأساسر قدا أصوارن سبب سلطان إيرتران كومون تكالات معراباويان مس منقستي إيرترا وفرتات كقبرا حفشا ودلي زي مهلاو قطاباو زحتالن بديبلوماسيا ومداي دما نتسيلو هاتسانيحيو داقما متعراي زمدنان ملعال قدا نمبار نابكم علماو معكن جنزب IMF بانك علم كومون معراباويان عداقاتات كتاتو رأس مالك تنقاصقص عدلاتن منقدتاتن كافتيو وشتي أفريقيا ومحاوراتون نيرترا دبلوماسيا وبوتا ختحز درخي زفتر كوني خليو أسمرا مسحبرت أفريقيا بعمق زي سرح زبدنا سلسانها أبتزوبا أكال قرن أفريقيا زخوانا إيقارون أبالنتا سلسرزت روي دقف أمريكا نتم وطرتات بقد تخفتهم زي كونس
ንኤርትራ ዘይጸንሐ መዐቀኒ ፈጢሩ ንኻልኦት መንግስታት ወሽመጥ ዓረብ ምብራቕ ኣፍሪካ ከምኡውን ኣብ ኤውሮጳ ኬንዮን ናይ ገዛ ርእሶም ጽምዶ ከዕምቑ ፖለቲካዊ ሽፋን ክህባ ምዃኑ ተንተንቲ ይግምግሙ። ንኹሉ ህልውክውነትን ዞባዊ ዳይናሚክስ ኣብ ግምት እቲኻን ክረአ استراتيجياዊ መዳይ ዳግመ ምትእሳር ኣሜሪካን ኤርትራን ሓቀኛን ዕቱብን እዩ። ኣፍ ደገ ቀይሕ ባሕሪ ብሓቂ ኣገዳሲ ምዃኑ ኣይካትዕን። እቲ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝጸንሐ ኩነታት ተነጽሎን እገዳን ድማ ኣብ ዞባዊ ምርግጋእ ዝጭበጥ ምምሕያሽ የምፀን። ገለ ሰበስልጣን ኣሜሪካ እቲ ዝጸንሐ ፖሊሲ እገዳን ዝሕቶል ጽምዶን ከም ዘይሰርሐን ዞባ ቀይሕ ባሕሪ ድማ ዋሽንግተን ካብ ኣስመራ ተፈልያ ክትጸንሕ ብስትራቴጂያዊ መዳይ ስሕታን ምዃኑ ጥራይም ደምዲሞም። እዚ ድማ ሓያል መርገጽ ኮይኑ ንኤርትራ ኣገዳስን ኣብ ቅድሚያ ዝሓሸ መጻኢ ከም ዘሎ ኣብ መዘብ ምዃኑ ክግመት ይከኣል። ክቡራት ተኸታተልትና ነዚ እዋናዊ ዛዕባ ኣተኪርና ንዝወሃቡ ዘለዉ ትንታነታት ኣዋሂድና ዘቕረብናዮ ትሕዝቶ ዝተኸታተልኩም እዩ ነይሩ። ኣብዚ ጉዳይ ዘለኩም መረዳእታ ከተካፍሉ ደጊምና እንዳዘኻኸርና ረብሓ ሃገርናን ዞባናን ዘረጋግጽ ሃናጺ ሓቀኛ ዝምድናታት ክህነጽ እንዳተመነና ንሰናበተኩም። ሰላም።